سلام الله عليكم إخواني أخواتي، نتمنى من الله أنكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. بالنسبة لهذا الفيديو إن شاء الله فغادي نهضروا على سعاد اللي هي جوهرة مغربية، اللي هي الطليقة ديال السي محمد والأخت ديال سميرة مربوحة. فأكيد أن بالنسبة لهذا الفيديو هذا فغادي نهضروا على سميرة، وأكيد هي اللي غادي نختموا بهذا الفيديو. غادي نهضروا على العلاقة اللي كاينة بينها وبين سي محمد. فاكيد الاخوان انكم شفتوا داك الفيديو ديال سعاد بعد ما جا عندها واحد المنبر اعلامي اللي كان كيطرح عليها بزاف ديال الاسئله، واكيد انها هي جاوبات، وفعلا انها قالت شي حوايج اللي ما كناش حنايا كنعرفوهم، واكيد هما اللي غادي نناقشوهم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. فنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبه لي الاخوان فكيف العاده انني خديت بعض التساؤلات اللي غادي نناقشوها في هذا الفيديو اكيد، وغادي نجاوبوا لان الجواب قالته لنا سعاد في ذاك المنبر اعلامي. المهم قبل ما ندخل في صلب الموضوع، فإلا كنتي مازال ما اشتركتيش في القناه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل ميزه زر الجرس باش يجي كل جديد. وما تنساوش الاخوان ديروا لايك الفيديو، واحد التعليق يكون تحفيز، ما تنساوناش ديروا بارطاج لهذا الفيديو هذا لاوسع نطاق ممكن باش انه يوصل كاع الناس اللي مهتمين بهذا الموضوع هذا. المهم غنبداو دابا الاخوان في التساؤلات ديالنا. واول تساؤل اللي غادي نطرحوه اللي هو كالتالي: واش كانت شي محاوله صلح؟ بالنسبه للاخوان انه بعد دابا حنا غادي نهضروا على قبل الزواج ديال السي محمد، واش كانت واحد المحاوله ولا شي محاوله صلح بينه وبين سعاد ولا الطليقه ديالو؟ فاكيد ان بالنسبه لداك الشيء اللي قالت سعاد في ذاك المنبر الاعلامي انها قالت حقا بلي ان السي محمد انه خرج بواحد الفيديو اللي ديجا حنا شفناه، اللي كان قال لك حقا راني مديت لك يدي باش انهم يتصالحوا. واكيد ان بالنسبه للسي محمد انه اتصل بسعاد مباشره، على حسب الاقوال اللي كانت كتقول سعاد في ذاك المنبر. فهما تلاقاو في الدار ديالهم، مشاو عند الوالدين ديال سعاد. فاكيد تما لان هي ما بغاش انها تلاقى معها بشي بلاصه اخرى لانها خايفه على راسها ولا شي حاجه اخرى، ولا طرا لهم شي مشكله ولا شي حاجه، ما عليناش. المهم قالت حقا فاش مشى هو لديك البلاصه، مشى لعندهم الدار كيتسناو باش انهم يناقشوا داك الموضوع. ريح السيد 4 ديال السوايع، السي محمد ريح معهم 4 ديال السوايع تقريبا، وكيتسناو باش انهم يناقشوا الموضوع. وبالنسبه لسعاد كانت هي عندها الخدمه وكان الملزم عليها وضروري باش انها تخرج باش تمشي للخدمه ديالها، وخرجت ونتقات ليه وقالت لي حقا شنو بغيتي نهضروا فيه، الموضوع اللي جيتي عليه نهضروا فيه دابا. المهم حيتاش شافته هو كان غير ساكت، داكشي اللي قالته في الاخير انه ما ناقشوش الموضوع اللي متعلق ديال الصلح او لا باش انه يرجع على البيت الزوجيه ولا شي حاجه، وانما فقط جا لعندهم وكان ساكت. هادشي اللي قالت السيده. وقالت لك بعد مرور يومين تقريبا لاح بلي انه غادي يمشي يتزوج بديك السيده دابا اللي مزوج بها. السيد كيقول له كتقول هي بلي انها هو براسو كان عاجبو الحال باش انه ما يرجعهاش لعندها، ما بغاش انه يكون الصلح بيناتهم، وفقط داكشي اللي كان كيلوح في القناه ديالو كان مجرد اشاعه والكذوب باش انه يطلع المشاهدات فقط ويطلع القناه ديالو. هادشي اللي قال سعاد، انا ما زدت ما نقصت الاخوان. نمشيو دابا للتساؤل الثاني. التساؤل الثاني الاخوان اللي هو كالتالي: مصاريف الاولاد. بالنسبه للمصاريف ديال الاولاد فجاوبات عليه اكيد سعاد، كتقول بلي انها كتصرف على 3 ديال الوليدات، 2 دراري، وبالنسبه لفاطمه الزهراء حتى هي كتصرف عليها الام ديالها بالنسبه للمدرسه ديالها. كما كتسمع الاخوان ان بالنسبه لسعاد كتقول بلي ان هي اللي كتخلص الواجبات المدرسيه، واللي قالت بلي ان الاب اللي هو السي محمد ما كانش كيعتني بالاولاد ديالو، 2 الدراري اللي كانوا عنده. قالت لك حقا لقات واحد النقص اللي هو كبير بزاف بالخصوص ديال القرايه ديالهم، بالخصوص داك الدري اللي هو كبير شويه اللي عنده تقريبا 8 سنين، هو اللي كبير شويه. قالت لك لقات عنده صعوبات في الحوايج ديال القرايه وداك الشيء كامل. فاكيد انه قالت لك سبب الاب ديالو لانه كان هو فقط كيديهم وكيرجعهم، ما كانش كيراقبهم واش كيقراو ولا ما كيقراوش. المهم هادشي كامل الاخوان انا كتقول بلي ان هي اللي كتصرف على دوك الثلاثه، فاطمه الزهراء و2 دراري صغار، هي اللي كتصرف عليهم، وبينات بالادله بينات الاوراق ديال المدرسه ديالهم. دابا غادي نمشيو للتساؤل الاخر اللي هو كالتالي: سعاد رفعت دعوه تشهير على الطليق ديالها. بالنسبه للاخوان انها قالت بلي انها هي رفعت واحد الدعوه، كانت دارت واحد الدعوه ولا شكايه ديال التشهير على اساس الزوج ديالها اللي كان كيشهر بها وكان كيهضر بها ولا كيهضر عليها في القناه ديالو وكان كيقول عليها بزاف ديال الحوايج. قالت لك هي رفعت عليه الشكايه، وقالت لك حقا بلي انها كانت معوله باش انها تنازل على الشكايه ديالها في ديك الوقيته فاش كان جا لعندها مباشره. كانت معوله على اساس لان هي شافت داك الفيديو ديال الصلح، قالت حقا بلي انه غادي يجي، وكانت عواله باش هو يقول لها غادي نتصالحوا وغادي تنازل ليه على كل شيء. كانت غادي تقول مع راس، قالت هي كما صرحات للمنبر الاعلامي، قالت لك حقا بلي انني كنت معوله باش انني نتنازل ليه على الشكايه ونتنازل على جميع الاشياء اللي كان دارها لها داك السيد. هادشي اللي قالت الاخوان. دابا غادي نمشيو للتساؤل الاخر اللي هو كالتالي:
العلاقه بين سعاد ويسرى وفاطمه الزهراء. كما كتعرفوا الاخوان، بالنسبه للعلاقه اللي كاينه بيناتهم هاد الكليك هادو ولا هاد الجوج دريات، فاكيد انها ولات واحد العلاقه اللي هي متوطعه، وبالخصوص انها كتاكد وكتزيد تفسر لنا سعاد وكتقول بلي ان العلاقه ديالها يعني متوتره فقط مع يسرى بزاف. بالخصوص قالت لك فاش كانوا كيجيو لعندها باش انهم يزوروها، يعني كانت فاطمه الزهراء كتجي لعندها وكتفشش عليها وكتقول لها شنو كاين، يعني كتقول لها المشكل اللي كان عندها ولا شي حاجه شافتها. وبالنسبه ليسرى قالت لك حكا بلي انها كتجي كتضرب غير الطم، ما كتهضرش معاه نهائيا. وحنا عارفين الخصامات والنزاعات اللي كانوا بيناتهم، لدرجه انه كانوا يعني كانت عليها الام ديالها بزاف ديال الحوايج اللي هي سعاد، وبالنسبه لها ثاني الابنه ديالها اللي خرجت ودافعت على راسها، يعني بزاف ديال الحوايج وقعوا بيناتهم. ولكن حنا دابا كنزيدوا نتاكدوا بلي ان المشكل كاين بينها وبين يسرى. وبالنسبه لفاطمه الزهراء فقط كانت هي مجروره لعندهم، اما كون هي كانت بغات انها تختار ولكن هي اللي اختارت، يعني اعترفت المنبر الاعلامي بلي ان ذاك الاختيار ديال البنيتات ديالها ما كانش الاختيار ديال الاب ديالهم ولا شي حاجه، وانما هما اللي اختاروا داك الشيء، وهما اللي بغاو باش انهم يمشيو مع الاب ديالهم ويعيشوا معاه، يعني الاختيار ديالهم هما. دابا الاخوان غادي نمشيو للتساؤل الاخر اللي هو كالتالي: واش سعاد غادي تزوج مازال؟ بالنسبه لاخواننا القضيه ديال الزواج ديال سعاد، يعني شحال من واحد غادي يقول ممكن انها غادي تزوج حتى الا لقات شي ولد الناس ولا شي حاجه يقدر انها تزوج كما دار الطليق ديالها، لانه كما صرحنا بلي انه طلقوا، يعني بعد ما قال لك هو حكا دار معاه محاوله صلح ما بغاتش وما كاين والو، قال لك باغي يضربها بالتزويج وتزوج. وبالنسبه لسعاد حتى هي واش غادي تزوج ولا لا، فاكيد انها جاوبات على هذا السؤال هذا، وقالت لهم بلي ان هي الغرض ديالها دابا فقط هما الوليدات ديالها، باش انها توصل لهم داك الشيء اللي بغاو وتوصل لهم الامنيات اللي كانوا كيقولوها ليها. واكيد انها زادت واكدت بلي ان ما عمرها غادي تزوج، لان قالت لك حق لا تزوجت. فبالنسبه للراجل ديالها كل مره تبقى يسولها فين مشيتي، الا قالت لي مشيت عند الابناء ديالي فاكيد هو غادي يبدا يضرب معها ولا شي حاجه. قالت لك حقا اختارت باش انها تعيش وحدانيه وما غاديش تعيش مع شي واحد اخر، ما غاديش تتزوج، باش انها تقابل وتراعي وليداتها وتكبرهم في المستوى ديالها. المهم دابا الاخوان غادي نمشيو للتساؤل الاخر اللي هو كالتالي: السبب ديال السكته قلبيه. كما كتعرفوا الاخوان ان بالنسبه لواحد القضيه اللي متعلقه بهذه السكته القلبيه اللي ملزم انه ما هضروش عليها بزاف ديال الاشخاص، ما عرفناش علاش، لان وقيله هي اللي قالتها فقط في هذا المنبر الاعلامي اللي وقعت لها فعلا وما قالتهاش الناس، يعني ما بارطاجاتهاش مع عباد الله ومع المتتبعين ديالها. ودابا قالت لهم بلي انها جاتها واحد سكته قلبيه، يعني في واحد الوقيته اللي كانوا كيتراوجوا واحد الموضوع ديال العلاقه ديال السحر وداك الشيء كامل. راكم عارفين الاخوان ان ديك الوقيته كانوا الناس كيهضروا بزاف على اساس هذه القضيه هذه، اللي بعد ما اتهموها بلي ان هي كدير السحر وكدير بزاف ديال الحوايج، وفي الاخير انها خرجت هي عاوتاني وبدات كتقول على الاخت ديالها بلي ان هي اللي كدير السحر وكدير الشعوذه وكدير بزاف ديال الحوايج. المهم انها قالت لك في ديك الوقيته، قالت لك فاش اتهموها قالت لك حست براسها بلي ان دوك الاخرين اللي خدموها وداك الشيء كامل صراحه ما كنفهمش في هذا الشيء ديال السحر، ولكن هي شرحاتها وما ما غاديش نقولوا البنات بلي انه هو سحار ولا كيدير الشعوذه ولا شي حاجه، وانما هي فقط هي بينات المنبر الاعلامي بلي انهم هما خدموا ليها وداروا ليها ما عرفت شنو. قالت لك السكته قلبيه في ديك الوقيته، وكانت روحها غادي تخرج وكانت كتشوف سكرات الموت. المهم بزاف ديال الحوايج اللي ناقشتها في ذاك الموضوع. المهم قالت لك السبب وراء ديك السكته القلبيه اللي هي السحر. دابا الاخوان غادي نمشيو لاخر تساؤل اللي غادي نختموا به هذا الفيديو هذا، اللي متعلق بسميره مربوحه. سبب الخصام مع سميره مربوحه. بالنسبه للاخوان انكم عارفين شنو هو السبب وراء هذا الخصام كامل اللي كيتواجد ولا كيتراوج في اليوتيوب بالخصوص بين سعاد وسميره مربوحه. فاكيد انكم عارفين بلي ان السبب وراء هذا الشيء كامل، هذه الخصومه، هو العدم ديال الدعم ديال سميره مربوحه للاخت ديالها. يعني جات لعندها سعاد قالت لها حكا عاونيني، يعني بارطاجي الفيديوهات ديالي عندك في المنتدى ولا دعميني من القناه ديالك، ولكن كان واحد الرفض من طرف الاخت ديالها اللي هي سميره. قالت لك هذا هو السبب وراء هذا الخصام اللي واقع بيناتهم. وهي دابا كتقول بلي ان داك الشيء كامل يعني فات، يعني ما نبقاوش اننا حنا ديما ندابزوا ولا شي حاجه، يعني ولات كتقول بلي انه الله يسامح، هي كتقول الله يسامح، وحنا ما عرفناش بالضبط واش ظلماتها ولا ما ظلماتهاش، ولكن حنا على اساس دوك الفيديوهات اللي كنا كنشوفوا داك الشيء كامل، يعني ما غاديش نحكموا على بنادم لاننا حنا ما عايشينش معاه، وانما فقط حنا كنشوفوه في الكاميرا. واي واحد ممكن انه يقول شي حاجه وراء الظهر ديال الاخر، يعني امام الكاميرا، ولكن فاش تجي للواقع كتلقى
بزاف ديال الخبايا وبزاف ديال الحوايج اللي ما عارفينهمش. داكشي علاش خاصنا ما نبقاش نحكموا على شي واحد على اساس الفيديو اللي لاح فقط، وحنا كنناقشوا كمنتقدين، يعني كنناقشوا الفيديو اللي لاح داك الشخص، ولكن الحياه اللي كيعيشها ما كنناقشوهاش لاننا حنا ما عارفيناش ولا ما عرفناش داك السيد كيفاش عايش وكيفاش غادي معاه ولا كيتاقلم مع الحياه اليوميه ديالو. المهم الاخوان، نتمنى انني نكون خفيف وظريف على قلوبكم، ونتمنى انني جبت لكم الخلاصه لهذيك الخرجه اللي دارت سعاد على اساس داك المنبر اعلامي. ونتمنى انكم ما تبخلوش بينا الاخوان، ديروا لنا واحد التعليق يكون تحفيزي، اي حاجه كانت نقطه ولا شي حاجه، المهم عبرونا عن الراي ديالكم. وما تنساوناش لايك الفيديو، وما تنساوش الاخوان ديروا البارطاج لهذا الفيديو ديال اوسع نطاق ممكن باش انه يوصل كاع الناس اللي مهتمين بهذا الموضوع هذا. وشكرا على المتابعه والى اللقاء.